السلام عليكم، اهلا وسهلا الكبيدات. ça va؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. كي دوزتوا عيدكم؟ كي خرجوا دوارتكم؟ فنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، دوزتوا عيدكم في اتم الصحة والسلامة يا ربي. هنا بديت معكم من الصباح، نبدا معكم روتيني الصباحي وطريقه العناية بالبشره اللي كيجيني ليه الطلب كثير. ما كنكثرش بزاف ديال المنتوجات، ديما تنقول لكم ثلاثة الحوايج اللي تكون اساسية عندكم. هنا كن partager معكم هاد la brosse هادي ديال فوريو، خصوصا الناس اللي عندهم البشرة الحساسة، هي رطيبه على البشره. عوض ما انك تاخدي des brosses قاصحين، فنصحك بهذه، هذه فوريو او تاخدي ديال السيليكون، كتكون رطيبه على البشرة وكتنظف بعمق. طريقتي بالعناية بالبشره ديالي، ما كنكثرش على المنتوجات، خصوصا les gommages حيدتهم بصفة نهائيه، وكذلك les masques بصفة نهائيه. ثلاثة د المنتوجات فقط اللي كنعتمدهم في ma routine. l'écran اللي خاص يكون ضروري، بالنسبة l'écran ضروري على حسب نوعية البشرة ديالكم. الجيل المنظف اللي كينظف لي البشرة ديالي خاصو ضروري يكون على حسب نوعية البشرة ديالك، والكريم المرطب ضروري. هاد ثلاثة الحوايج فقط، تفاديت كلشي. بالنسبة les gommages و les masques ما كنديرهمش بصفة نهائيه. هنايا ضروري كنرطب البشرة ديالي. بالنسبة للمرطب ضروري، راه كاين البشرة الدهنيه، عندنا اربعة ديال الانواع البشره: البشرة الدهنيه، البشرة المختلطه، البشرة العاديه، البشرة الجافه الحساسه. بالنسبة انا نوعية البشرة ديالي، البشرة جد حساسة وجافه، وعندي la rosacée. راه la rosacée ما كتقتاشرش فقط غير اللي عنده البشرة الجافه، راه كذلك عندهم اللي عندهم البشرة الدهنية وعندهم la rosacée. la rosacée هما تيكونوا des rougeurs، طبيعات حمرين تيكونوا في البشرة ديالك. كاين اللي كيبان لهم عادي، ولكن هي راه كتفاقم على حسب الحدة ديالها. انا فيا درجه خفيفة عاديه، فدغيا الحمد لله كنعالجها. هو تيكون مرض دائم، يعني ما كيتحيدش، ولكن كل مرة كترجع لك على حسب الاهمال ديالك. الا هملتيها راه كتفاقم لك، وفي الحالة الا تفاقمات ضروري خاص تكون استشاره طبية. بالنسبة لي انا الحالة ديالي حاله درجه خفيفه، كيكون عندي غير des taches حمرين هكا. هي كذلك خاص تكون تفادي السخونيه، كل ما حاجة سخونة خاص كيتفاديها. داكشي علاش ضروري l'écran اللي من الاساسيات خاص يكون الحماية ديالو عالية ويكون ديال la rosacée. هادو من بين الحوايج اللي كن partager معكم بحال راسي اللي كنتعتمدهم في حياتي اليوميه. هنا من بعد ما ساليت ma routine ديالي، دغيا كنسالي ثلاثة د الحوايج. بالنسبة l'écran كنديرو الا كنت خارجه، وكنديرو حتى في الدار الا كنت معرضه لاشعه الشمس. صافي، من بعد البنات جيت درت فطور. كانت عندي هنايا اختي، درنا فطور زوين على حقه وطريقه، طبيله متوله كتفتح النفسية وكتفتح الشهيه. صافي، ن partager معكم نهاري كامل، ومن بعد غن partager معكم جولة في المحل اللي خديت عندهم lisseur. صراحة صدق البنات داك lisseur رائع وجاني عليه الطلب. الحاجة اللي كتعجبني اكيد راه كن partager ها معكم. شحال وانا كنقلب على شي lisseur يكون زوين، ما شاء الله الخدمة ديالو زوينه. خدمت به انا، ماما، خواتاتي، عرفتوا راه شحال من شعر صوبت به باش نشوف واش غير عليا انا. ساعة ما شاء الله خدمة زوينة ومتقونه وغينال الاعجاب ديالكم. وهذه الغزالات هي الطبيله ديالي، وخليكم مع la vidéo. هنا درت طويجين ديال اللحم، درت فيه البصله وبالبرقوق والزبيب والمشماش. صافي هذا هو الطويجين ديالي. من بعد ما تغدينا جهزت راسي. هنا غنديكم معايا لسوق الحد، هنا باب 10 حدا فين كاينه اورانج. بغيت نمشي ناخذ ديرماغور، déjà شتا عندهم قبل العيد وكانت عجباتني، قلت ان شاء الله، قالت يفوت العيد ان شاء الله نرجع ناخذها، قالت لي عندها الاصلية وعجباتني. دخلت مع باب وجده، هذا باب 10 سابقا، كتمشيو معاها نيشان. هنايا كاينه هاد الساحة كتفوتوها، تبارك الله السوق عامر ما شاء الله. المهم كتمشيو نيشان. راه غادي تبان لكم المحل هيماني عند عواطف. تبارك الله التعامل ديالها زوين وعندها منتوجات رائعه. كاينين عندهم des articles اللي كنلقاوهم غير في les sites، ما شاء الله موجودين عندهم. بالنسبة للنعت باب 10 كتمشيو نيشان رقم المحل 549، راه هو هي كتفوتوا هاد مول الصنادل. كاينين هاد جوج المحلات اللي عندهم الصنادل ديال الميكا، راه ملاصق معاهم محل هيماني عند عواطف. السلام عليكم، جبتكم البنات اليوم عند عواطف اللي كيجيني عليه الطلب بزاف و les sœurs. المهم غن partager معكم المحل كامل ان شاء الله. السلام عليكم عواطف، بخير الحمد لله، الله يعطيك الخير، بارك الله فيك، بارك الله فيك. شوفوا لي البنات les produits اللي كاينين، نجيب لكم جولة شاملة ونهضر لكم على les détails كل حاجه. تبارك الله ما شاء الله عندها كل شيء، عندها شحال من حاجة. معكم البنات في هذا l'espace هنايا، خصوصا هادو ديال الماساج اللي عليهم الطلب كثير. غنقول لكم عواطف باش كيمتازوا وشنو كل حاجة شنو كدار. مرحبا. كاين هذا ال pistolet هذا كيحرك لنا الدورة الدموية ديال الجسم كاملة، فيه 4 ديال الريوس، يعني كيحرك لنا ال muscle كله. كاين هذا نازل في الثمن، داير ليه 130 درهم. واللي زوين في هادو بالنسبة للناس اللي كبار ما كيتحركوش في الدار، كدير لهم المات ديالكم اللي عندها شي، المهم الله يخليها لها يا ربي، مشكل العنق اللي عنده العمود الفقري كيضر، المهم كيحرك لنا الدورة الدموية ديال الجسم en général. عندها كل موديل على حسب كل وحده والقدرة الشرائية ديالها، وعاوتاني على حسب حتى الانواع. يعني كاين هذا حتى هو زوين ولكن الثمن ديالو مناسب، يعني قالت لك راه ما تلقاوش بهذا الثمن، 130 درهم ما غاديش يلقاو. كاين هذا ب 250 فيه 4 دريوس. كاين هذا اللي هو top فيهم، هذا هو ال original دابا، يلاه خرج جديد دابا. هذا كيحرك لنا الدورة الدموية، هذا فيه السخون وهذا كيطلق لنا البرودة، هذه كديريها في الفريغو كتطلق البرودة. وكاين الاربعة الاخرين كيحركوا لنا ال muscle كامل، يعني كاين ديال الفقرات، كاين ديال الرجلين. ماساج غادي نجيو بلاص. شوفوا لي هنايا كاين هاد السماطي ديال الكرش وديال ال sport، كلشي les gaines voilà شفتوا، وكل حاجة والثمن ديالها، يعني من ارخص حتى ابتداء من 50 درهم الفوق، 50 درهم، يعني الاثمنه راه في المتناول. هما اللي هادو ديال ال sport بالنسبة اللي بغى يضعف وينقص في الطمع. هادي survêt كتلبس كاملة، شفتوها كتلبس كاملة، شفتوا كتكون فيها القلع باش انكم تساعدكم على حرق الدهون. راه جامعه كلشي المحل. عندها كذلك les brosses ديال الششوار، عندها هاد la marque ديال One Step، راه عندها الاصلية original، هذه كاينه الاصلية وكاينه العادية، ها هي العادية، يعني كلشي عندها العادي وعندها ال original. هذه original ديال انزو One Step. بانوا لي عندنا حتى بابيليز. اول حاجة بان لي الششوار، بان لي الششوار جيك، هذا راه هذا راه ديال مالين الصالونات، تا واش original. ها هو الثمن ديال هذا شحال داير؟ 220. 220 مهبطه لي الثمن، حيت انا صاحبتي خداتو ب 330. 220 ثمن raisonnable. ها هو ها هو الثمن ديالو البنات 220 درهم، ياك الاصلي original، عندك la garantie؟ عندي ال garantie. ما شاء الله. بالنسبة لهادو شوفوا البنات، هادو lisseur قالت لي professionnel، عفوا بابيليز professionnel، كيمشيو على حسب المقاس شحال بغيتي نتيا. بحال دابا هادي 16 ملم، هادي 13، هادي 9، هذا يكون رقيق، هذاك رقيق. وهذا ال normal عادي اللي فيه 99 ملم. غنوريكم بحالاش. voilà هما البنات، شوفوا هنايا. هذا 9 من 9، هذا 9 ملم. شوفوا هذا، هادو يعني هادو على حسب العاديين. العاديين. كاين هذا هذا هو ال professionnel. هادي One Step، لا هادي ال original imitation. ال imitation، voilà هادشي باش زوين، كاين ال imitation كاين ال original. كاينين بجوج. بالنسبة lisseur، انا lisseur جاية على وديت lisseur. هذا الليز راه professionnel، شي حاجة غزاله، وكنعطي فيها ال garantie عام، كنعطي فيه garantie انا هاد عام. كاين موديل اخر، الموديلات كاملين على حسب. شو هذا باليا فيه كيجيب البخار، ديال البخار ومشطه. وهذا كيدير من الداخل شوف شكال، حيت كيدير كي boucler، كيجي دريجات. دريجات هذا. OK. ها يعني انا كيجي fraiseur، كيجي اللي كيبغي boucler. هنايا كاينين les brosses، كاينين les بابيليز، يعني كل حاجة كاين professionnel وكاين العادي، يعني كل واحد يمشي على الجهد ديالو. بالي انا حتى عندها هادو ديال اللي كيحيدوا بهم الزغب، هادي ديال الخيط، ديال الخيط. كاين هذه اللي كتحرك لنا الدورة الدموية ديال الوجه، زوينة هادي اللي كتطلق الليزر. كاين هذه هادي معروفة، هادي عرفتيها، هادي راه ال original. شوفيها كيف glacée هادي. وكاع هادو كديرهم في الثلاجة، زوينين ما هادو. تحتاجش ديريها في الثلاجه، هذه ديما باردة، هذه ال original ديما باردة. زوينه. كاينين هادو حتى هما، كاين هادي ديال الماساج، تبارك الله عندها شحال من حاجة ما شاء الله. كاين هذه ديال الماساج حتى هي، يلاه جات. ديال العنق هادي. كتحرك لينا الفقرات ديال العنق، شي حاجة زوينه. نشوف. ها هي، ها شفتوا البنات، ها هي كدير مساج. كدير الماساج وانت كتشدي القياس اللي بغيتي ديال العنق، زوين هادي عندك. لا تبارك الله كاين بزاف، كاينين هادو ديال الماساج حتى هما، بالي تبارك الله بزاف عندها ديال les articles. كاين البنات حتى tondeuse، ماكينة الحسانه، هادي déjà عندنا بحال هاد la marque هادي، حتى هاد la marque زوينه، déjà عندنا حتى هي. شوفوا عندها تبارك الله كلشي البنات. بالنسبة لهاد l'espace هذا فيه كامل هاد les bandes اللي غتحتاجو، كاينين هادو، كاين هكا هكا، كاينين هادو كيديروا صحاب ال sport بزاف. حيت هذيك فيها واحد بحال الحجرات كيديروا مساج. بانت ليا، شتي. هذيك اللي عنده مشكل في الركبه. شوفوا هادو كاملين تبارك الله. هنا عاوتاني شوفوا لي هنايا l'épilation، هادي كتنتف الزغب ديال la marque كيمي، كتنتف هادي. هادي راه d'origine ياك. بالنسبة فيها اربعة دريوس، اربعة في واحد، يعني تحتاجيها le corps ديالك كامل. هادي كتنتف وهادي كتنيف. هادي ديال الحجبان وهادي ديال ال duvet. اييه. يعني voilà شوفوا. كاينين هادو خلاصير ديال ال duvet بوحدهم. اي عرفت. كاينه هادو. هادي عاوتاني 4 في 1 صغيرة cute USB، شي حاجة زوينه، انا عندي نيت بحالها غزاله. هاد la partie هادي كلشي مختص بهداك الشيء. زوينة هادي ديال la brosse ديال جامعة كلشي. كاينين هادو، شوفوا cute هادي، زوينة هادي. فيها كلشي، فيها for you، فيها باش كاينه اللي كتكون بوحدها كاين فور. اللي كتكون بوحدها عندي. شوفوا هادي حتى هادي زوينه، هادي بالنسبة les brosses. هادي عرفتها. هذه فيها ال première وفيها ال deuxième، يعني عندي بجوج، عندي ال deuxième وعندي ال première. ردوا البال البنات. باش هي يعرفوا شنو الفرق ما بيناتهم. بالي انا مختلفين في اللون وحتى في الغلاقه ديالهم. هذيك حتى هي بالنسبة ديال ال duvet يعني. والحجبان. المهم هنا تبارك الله راه كاينين جميع les machines. هذه راه ال duvet حجبان، هذا كلشي ال duvet حجبان. تبارك الله راه شي حاجة اللي متنوعه، كاينين هادو. بالنسبة اللي كلهم. عندهم problème ديال القدام اللي كيضروه القدم ديالهم، كيقدرش يتمشى، كاين هذاك اللي عنده العظم خارج. خارج، اي يلا بانت ليا، ها هي كاينه هادي. كاينه هادي، كاينه هادي. شوفوا البنات اللي عندهم مشاكل في الرجلين. كاينه هادي اللي كترد العظم. هادي عرفتها. كترد العظم. كاين هاد السيليكون بالنسبة اللي كيقدر يلبس سبادري وكيبغي يلبس زوينين هادو. كيضروه رجليه. ها هما شوفوا هادو ديال السيليكون، وريني هذا نوريكم بحالاش. هذا السيليكون حاجة مزيانه، يعني مزيان، ماشي يعني راه ماشي يطرطق ولا شي حاجه، يعني هذا كيخليو الرجلين، شوفي كيف كيخليو الرجلين رطيطبين. وحتى اللي عندهم القدام كيتشقوا ليهم ولا هذا كيحتاجوهم في الدار، مثل تيديروا لهم شي ديري شي كريم وتلبسيهم، الله الا كيردوا زوينين. الرجلين من التحت رطيطبين. زوين. وكاين اللي كيبغي يجري عاوتاني كيضروا القدام ديالو، كيلبسوا مع سبادري كيحس بالراحه. زوين. شوفوا هادو. هذاك هي القدم. هذا هي القدام. زوين هادو القدام اللي عندهم مشكل في، خصوصا بزاف كيعانوا، خصوصا الناس الكبار. كاينه هادي ديال تحت الرجل، هادشي رطيطبه، وكاينين هادو ديال القدام. هادو ديال القدام اللي كيضروا القدام، اللي غير اللي عنده تشققات القدام واللي كيضروه نيت ما كيقدرش يتمشى، كيحس بالالم. بالالم. تبارك الله راه كاين شحال من حاجة عندها هنايا. حتى هادي شوفوا لي هادي اللي عندهم مشكل ديال خصوصا هذا بزاف كيعانيو منه الناس، العظم تيكون خارج. خارج هذا راه غزال هذا، والله الا زعما كترد العظم. كاين هادو اللي عنده مشكل ديال العمود الفقري. انا عندي اللي عنده والكتف، يعني هادو جوج في واحد. انا عندي مشكل ديال الكتف. هادو غزالين، هادو كاينين هاد العادي، كاين هادو مزيانين، كاين هادو حتى هما مزيانين، كيوقفوا العمود الفقري، كتحسي براسك à l'aise. كتكون فيهم شي حاجة حديده. نحاس، هادوك فيهم النحاس بجوج، هادي فيهم حديده. وتبارك الله بانوا لي هنا les produits. هادو بالنسبة les produits كلشي هادو ديال الشعر، بالنسبة اللي بغى. الصبايغ ديال الشعر، هادو collagène sans produits chimiques، هادو كلهم. ما فيهمش لا، l'ammoniaque؟ لا، sans ammoniaque. هادي collagène sans produits chimiques. هادو بالنسبة على حسب اللون اللي بغاة هو اللي كيعطي. بالنسبة لهاد الشامبوان هذا دابا راه داير ضجه حاليا، les ingrédients كلهم طبيعيين. بالنسبة اللي عنده مشكل ديال الشعر كيطيح كيتقرد، يعني تساقط الشعر. بالنسبة ديال الشعر كلشي تا هما طبيعيين sans ammoniaque. هذا عرفتو، هذا معروف هذا. كنهضر على هادو كلشي، هادو ديال الشعر اللي عنده تقصف واللي عنده الشعر حرش كيرطبوا الزغبه. كاين هادو فيتامينات كنشقوا بهم الشعر ديالنا، راه حتى هما. la marque هيماني معروفه. هيماني. شوفوا لي هنا هاد l'espace، عرفتي المحل عندنا تنوع فيه شحال من حاجه. المهم هنايا كاين عندها حتى كذلك les vitamines، عندها la spiruline، عندها هادي المغنيسيوم، هذوك ديال الاملاح. املاح البحر الميت. كاين هاد السيرومات ساره غزالي، هذا vitamine C، هذا vitamine E، هذا ديال les carottes. لا، les carottes هو زوين ديال les taches. شوفوا هادي البنات، اللي كيعقل على هاد زيت الكوك زوينة هادي ديال هيماني. هذيك راه ديال الشعر. زوينة. الجسم يعني اللي زوينة، زوينة. الجسم، تشققات الجسم. لا تبارك الله، كاين كلشي، كاين l'aloe vera، كاينين les produits. كاين الغسول بالنسبة ديال le visage، كاين هذا راه كان شي حاجة غزال غزال غزال، انا كنغسل به، غزال sans produits chimiques. ديال هيماني. ديال هيماني. كاين les gommages حتى هما، كاين les savons على حسب la peau، كاين les masques. البنات هادي راه كدير الماساج وكتحرك الدورة الدمويه، خصوصا حنا راه رجلينا. انا غندير رجلي دابا ياك؟ ماشي مشكل. شي باش نجرب. الله البنات، خصوصا حنا، خصوصا الناس اللي ما كيتمشاوش، اللي كيكونوا مقعدين. كيحرك. كتحرك. بحال شي واحد ماساج. كيدير لك كيدير لك ماساج. ماساج، عرفتي زوينة والله، خصوصا الناس اللي تيكونوا مقعدين. والله الا زوينة هادي، عرفتي راه بحال كت نهار كامل هو واقف ولا خدام، مش عارف، كيدخل الدار يعني كيتسولاجا بهذا الماساج. وراه كلشي الاعضاء ديالنا راه في الرجل. بالرجل. بالرجل. بزاف ديال les positions، بغيتي تجمعي على رجليك، بغيتي تطلقي، بغيتي تطلعي، على حسب position اللي مرتاحة فيه. لا. يعني دابا مثلا تبان لي. الا كانت الرجل مثلا غليظة كتزيد. كتزيد تنفخ. الا كانت ضعيفة كتزيد تزيد. يعني كتمشي مع جميع جميع الرجلين. هادو تاهما هادو كيديروا الضوء، عرفتو زوينين هادو. اللي عندهم كاينين les varices، اللي عندهم العروق كيتبوشا، واللي عندهم la cellulite، المهم كيحرك لك. كيحرك لك الدوره الدمويه، وعرفتي راه بحال كيضربوك بالضو هادو، عرفتي كيعطوك دوك. هادي déjà عند عكوزتي هادي، بحال عرفتي فاش كديري على رجليك بحال كتضربك الضو. لا زوينين هادو زوينين، يكونوا عندكم، والثمن ديالهم ما كيكونوش غاليين. لا. هما لا، ما غاليينش، هذه دايرة 100 درهم والاخرى 80 درهم. ما يعني ما غاليينش. لا تبارك الله، بالي الاثمنه عندها في المتناول الصراحه، ما اثمنه مزيانه. شوفوا لي البنات من بيل جديد دابا واللي خارج tendance وعليها ضجه، وراه دايرة لكم بثمن اقل. هذه البنات ديال ال sport، ديال les abdos، شوفوها. هذه اللي بغى يخدم les abdos راه زوينة و pratique، يعني ديال كتساعد. الدار. ديال الدار، هي اللي ما بغاش يخدم الكرش. هذه راه نازله حاليا، نازله برومو. هاد la machine البنات هادي ديال ال sport، راه دايرين فيها واحد promotion زوينه. غادي نوريكم الطريقة ديال الاستعمال ديالها. شوفوا، المهم اشرح لكم السيد. بالنسبة اللي كتلقاو في المحل عواطف ورجله، هما اللي كاينين بجوجهم في المحل. غادي يورينا الطريقة ديال الاستعمال ديال هاد la machine. هذه مزيانه اللي كيكونوا فيها جوج من هادو، ماشي اللي كيكون فيها غير وحده، باش كتحط يديك كتكون مرتاحة اليد فاش كتبغي تخدم. عاد فيها ال chrono ديالها، كدير دقيقه، 2 دقائق، ال série اللي بغيتي انت. مثلا كدير اللي بغيتي، مثلا دقيقه، جوج، وكتكليكي كيبدا العد التنازلي وكتمشي بها بحال هكا وهي كتخدم. يا بحال هكا وهي كتخدم. فهمتي؟ راه كتشوف السيدة كتخدم وال chrono قدام، كتخدم بها. حتى كتساعدك باش انها تعاونك. باش كترجع، كتعاونك باش كتخدم بها. هادي راه كيخدموا ال chrono راه كينزل، كتكمل الدقيقة ال chrono. ديالك كتحبس، كتسترح شوية عاوتاني كدير série. وهي فاش كتخدم بها كتحس بها كتخدم لك كلشي، لا اليدين لا الكرش لا كلشي، هنا كتحس به الخدمة فاش كدير série كتخدم كتخدم. وبالنسبة لهادي راه كاينين يخدموا بها الرجال وعيالات. رجال وعيالات، وفيها اللوان وكاين فيها ال quantité، العدد اللي. ودايرين فيها promotion، الثمن ديالها؟ دايرين لها 180 درهم. 180 هي درهم. معروفة 300 400 كل واحد شحال كيبيعها، والمزيانه ودايرين لها 180 درهم promotion. نتمنى يعجبكم هذا العرض. تبارك الله راه عندهم des promotions زوينه، لا في les lisseurs ناقصين في الثمن، عندهم اثمنه مناسبه. كتبقى تصوني. كتقول لك راه ساهله، بغيتي ديري العد التنازلي، بغيتي غير تخدمي بها. عادي، ان شاء الله. ولا كديريه هنا. كديريه هنا. التليفون الا بغيتي ديري التليفون كديريه هنا. هي بلاصة التليفون هادي. ال chrono بغيتي ديريه هنا، بغيتي ديريه بهاد البلاصة هنا، كاين ما جوج كتخدم بها. البنات، هادي دابا راه دازت تقريبا 6 ديال الدقائق، والله الا الراحة الراحه. لا والله كتحسي. لا، فراسك جاني. يجيك النعاس. جاني النعاس، حسيتي بيا الترخيط، والله العظيم. والله الا شوفوا الترخيط، قلت لها ما غاديش نوض نجلس هنايا، والله الا عرفتي ريحاتني والله العظيم. شو عينيا يوه. Normalement هادي خاصني نديرهم شي الناس، نعم صراحة عطاتني واحد ال relax. لا تبارك الله، عندها شحال من حاجة زوينة هنايا عندها في المحل ما شاء الله عندها. واي حاجة الا بغاو يقدروا تجيبي لهم الحوايج، بحال بالنسبة les bandes هادو الا ما كاينش عندهم كتجيبي. كندير. كدير sur commande. ضروري. يعني راه كدير sur commande بالنسبة les bandes. اي حاجة شافوها كندير sur commande. Plaques لي هنايا هادو كلهم professionnels البنات. هذا راه ال original. نشوف كيف نحلو، ممكن نشوفو، وراه دايرة فيه ثمن زوين البنات. شوفوا لي البنات، راه ب la vapeur، ها هو هنايا. ها هنا la vapeur. ها هو البنات الشكل ديالو، راه كيخدم كديروا ليه الماء، كيخدم بالبخار. البخار. كيكون سيراميك. سيراميك، هذا راه ال original ياك. الثمن ديالو؟ هذا الثمن ديالو، زعما الصراحة غندير الثمن ديال وجهك. ديري promotion. Promotion 300 درهم. ها هو البنات بثمن زوين، 300 درهم. وعلى ضمانه المحل هذا شي هذا حاجة. فيه la garantie. فيه garantie. مده شحال؟ 6 شهور. فيه لمدة 6 شهور garantie. هذا سونار حتى هو غزال. شحال غيبقى هذا؟ هذاك 250. 250. وبالنسبة لي احسن واحد فيهم هنايا في نظرك انتيا؟ انا صراحة كيجوني كل واحد، كلهم زوينين. كلهم زوينين. هي على حسب، هادو كلهم مزيانين. كل واحد القدرة الشرائيه. كل واحد على حسب ال budget ديالو. هذا ديال créatine protéine، غزال غزال. ياك. هذا داير 320 درهم، غزال. حتى هو بالماء بال vapeur؟ ديال la vapeur. كاين فيه ديال la vapeur. Voilà، تبارك الله، راه كلشي كاين ما شاء الله، اللي بغيتو راه كاينه. شوفوا لي كذلك هذا اللي كيبغيو يغسلوا بالطوموبيلات، بالنسبة لهذا Pistolet هذا. Pistolet. Pistolet ديال الطوموبيلات غزال، هذا كنغسل به الطوموبيل، والله الا غزال، كتهناي. غنوري لهم كيفاش داير. طلعيك. شو البنات كيفاش داير، كتركبوا هنايا ال tuyau. Tuyau، وكيضرب. كيضرب على مساحه. يعني كدير هنايا ال tuyau، راه هو ال tuyau ديالو، كديروه مع الماء وكتخدموا به وكيعطي الرغوه، كيشوفوها ولا بديري فيه الصابون. ممكن ديري الصابون. كاينه بلاصة الصابون، كلشي. كاين حتى هذا، كاين حتى هذا professionnel. واش ماشي بحالو؟ لا بحالو، غير هذا ماشي نوريك. هذا درجه الحرارة ديالو 250، هذا درجه الحرارة ديالو 450. Alors يعني هذا مجهد على هذا في الحراره. تا هما بجوجهم نفس الثمن؟ نفس، لا، هذا ماشي 350. هذا 350 وهذا 300، يعني الا لا ياخذوا من الاحسن ياخذوا هذا درجه الحرارة ديال 450. لا تبارك الله، كاين الاختيار. بانت لي وحده هنايا نوريها لكم، بانت لي هذه حتى هي، هذه زوينة البنات ديال stress، الناس تيكون فيهم stress، هذه راه عندها متوفره. بانت لي الشقيقة في الراس، la bande ديال الشقيقه، اللي عندهم داك الكره كيديروا ماساج. كيديروا مساج اللي عنده الشقيقة في الراس. زوينة حتى هذه. عندها الميزان، كاين électrique وكاين العادي، كاين هنا كذلك. شوفوا لي هذه ديال ال wax، ها هما هذه مزيانه. هي هذه العادية وهذه مزيانه DSP. كاينين هادو ديال le gel، les machines ديال le gel ياك؟ حاجة مزيانه. فين كديري الضو voilà، وكاين اللي كتبغي تصوب جل في الدار اولا. هادو ديال الصالونات. هادو ديال الصالون. كاين هذا وكاين هذا، زوين هادي. Voilà، هادي ديال le gel. كاينه هادي ديال البخار، هادي راه معروفة هادي، هاي شفتوها، هادي معروفة حتى هي ديال البخار. كاينه هادي، ها هي حتى هي معروفة هادي ديال la cire. Voilà، تبارك الله، راه كاين كلشي. بالنسبة للنعت ديالها راه باين البنات، ها هو en face ديال هاد الموسيقى، ها هو كباب 10، يعني راه باين النعت. عندهم العروق كيتبوشاو في العنق، اللي كيتعصب كيضروا العنق ديالو، كيتزير عن العنق. هذه une fois كيلصقها معاها كيتكا كيحس بواحد relax، يعني كتحرك ليه ديك العروق. اللي كاينه هادي وكاينه هادي الشكل ديالها. هما كاينين جوج ديال les marques. كاينين هادو اللي لتحت ديال الماساج تا هما، شوفوا هادو ديال العنق كتكي عليهم. كاينين هاد الكورات هادو اللي كيديروا لك الماساج. كاينين هادي فيها جوج كرات وكاينه هادي فيها كرات دايرين. كبار. شفتوا بان لكم الفرق. وهنا هكا voilà، عندها حتى les machines البنات ديال la tension، تعبروا بهم ال tension. كاين هذا الموديل، كاين هذا، كاين هذا. voilà، شوفوا لي البنات، عندها هادو ديال هيماني، هادو les tisanes، هادو اللي بغاو يضعفوا. بالنسبة للكرش، يعني شي حاجة مجربه. انا كامل هادو tisanes ديال الضعف. voilà، شوف كاين هادو. هذا. بالنسبة لهادو ديال البابونج اللي ما كيقدرش ينعس بالليل، كيرخي problème ديال الكرش، ديال هاد السنان، كاين العشوب الخلطه. كاين هادي ديال الاعشاب ديال اصحاب السكر، اللي عنده السكر يعني. تبارك الله. شنو هذا؟ هذاك ما ورد، ما ورد طبيعي. حتى هاد البذور كاينه هنايا، بذور الكينوا. شوفوا لي هادو راه معروفين بالمزايا ديالهم. la graine de chia حتى هي كذلك. شوفوا لي البنات، ها هي الشيا، هذه راه زوينة في les salades. كاينه الكينوا وكاينه الشيا. كاينه، شوفوا حتى المورينغا البنات، كاين عندها عشبه المورينغا. المورينغا راه زوينه، عرفتي كتهدئ هذه الاعصاب، كترخي ياك المورينغا؟ المورينغا كترخي. كترخي. اللي فيه السكر. شوفوا عندها هنايا بذور القاطونه، هادو البنات زوينين المصارن، عرفتي هادو زوينين. الناس اللي عندهم انتفاخ الامعاء راه زوينين اليوم البنات هادو. شوفوا هنايا كاين البذور عباد شمس. بالنسبة اللي كيديروا ريجيم، اللي كيبغيو يحافظوا على البوا ديالهم. حب العزيز زوين، فراسكم المذاق ديالو غادي شوية اللوز. هاد حب العزيز غادي اللوز، هاد حب العزيز زوين تاكلوا، هذا زوين غني بالالياف، زوينة البنات المصارن، زوين هاد حب العزيز زوين. هذا كتباعوا هكا les paquets ياك؟ اه، كلشي كيتباعوا هكا. زوين هادو تبارك الله، كاع ما رديت البال. هذا مسحوق. مسحوق، معلقه من الصباح للصباح وكيشربوا. زوينة la spiruline البنات، عرفتوا عندها فوائد زوينه. هادو راه la spiruline هما طحالب البحر، هادو راه كلهم كيجيو من ماليزيا ياك؟ ماليزيا، هادو كلهم ماليزيا. هاد هذاك الاسود. الخردل الاسود، الخردل الاسود. كيتعصب، كيتستريسا. زوين هادو. هذاك لبن الذكر. لبن الذكر ديال التجميل. ديال التجميل هذا، بالنسبة كديريه مع مواد كيولي كي كيديري حتى كترشيه في البشرة. هذا عاوتاني بغى ديال الذكر، هذا اللي بغى يغلاض، اللي بغى يزيد في البوا. كيتكال هذا الماكله. كيذوب وكتخلطيه مع هذا الماكله. مع الماكله، وهذاك الاخر ديال التجميل. شوفوا لي هاد l'aspirateur هادي الصغير، هادي ضروري خاصني ناخذها. شوفوا لي هي البنات، هادي زوينة للشراجم، القنات اللي ما كتوصلهم aspirateur الكبيرة في الطوموبيل. شفتوا والله الا زوينه. ايه، كتجبد دغيا. البلايص اللي فيهم. وهادي rechargeable ياك؟ غنوريها لكم صغيوره، هادي زوينة القناة ديال الشراجم. بالنسبة لهاد الماسك البنات اللي داير ضجه ديال المغناطيس، غير partager معكم، غنوريكم طريقه الاستعمال ديالو. انت كتكون فيها الباطه ديالو، كديري مثلا ديال حنا نزو عرفتي هكا، كديري القياس اللي بغيتي مثلا هكا، كديري في وكتخليه. الوجه وكتخليه واحد ربع ساعه. هذا ديال الفحم ياك؟ وكيعطيك بحال السخونيه هو، كتحسي فهمتي، وكيخدم. كتخليه واحد ربع ساعه، après كدير هذه ديال المغناطيس، هذه كديريها راه كيجي معاه الميكا ديالو، كيجي معاه كلشي. كيجي معاه كلشي. كلشي ال matériel معاه. ديري بحال هكا. كتخليه هو الاول حتى كينشف. اييه، واحد ربع ساعة عاد كتحيديه وكيطلق هو واحد الماء، هو اللي كينقي بزاف. هكا هكا كيمشي كله كله. هاد البلاصة دابا غيبان لك الفرق بين هاد البلاصة وهنا في البلاصه، كيبان لك الفرق هنا كيتنقى. ودابا راه يلاه داروا. Normalement خاص يخليوه ربع ساعه. ربع ساعة عاد كيطلق واحد الماء، هو كيبان لك تما. هذاك الماء كتخليه واحد ربع ساعه. عاوتاني ربع ساعة اخرى. يعني تقريبا total نص ساعه. نص ساعة حتى ثلث ساعة المهم. ولا 10 دقائق، 10 دقائق. اييه، كتحيديه، فاش كتحيديه كتنقي كيبان لك الفرق بين هنا وهنا، فهمتي؟ هذا دابا راه دابا راه شوية يلاه خلينا. داروا، مازال. درنا. هذا حتى هو فيه promotion وحاجه مزيانه، دايرين ليه 120 درهم promotion، هو كان 200 درهم، داير ليه دابا promotion 120 درهم. 120 درهم. هذا راه معروف هذا اللازير، هذا وايت، هذا ديال المغناطيس. البنات، lisseur اللي قلت لكم هو هذا. البنات، راه خطير، عرفتو غادي ترحموني عليه، وهذا راه original، سميتو سونار صالون. L'avantage ديالو ما كيحرقش لك الشعر. ما كيحرقش. وماشي شي واحد اللي كديري كتخدمي به غير كتزيدي شوية كتخرجي به كيتنفخ الشعر. هذا لا، هذا كيبقى الشعر مسرح بحال دايرة ليه البروتين، فهمتي؟ هذا الشيء بس زوين هو. هو راه سيراميك هذا البنات، ما سيراميك. فيهش الماء، هو ما كيخدمش بالبخار. ما كيخدمش البخار، لان البخار اصلا هو راه ما خدامش للشعر. دابا الناس كيمشيو معاه كيقول لك لا، خصني ندير فيه ديال الماء اللي كيدار فيه، ان الماء مع السخونيه راه ما خدامش. راه الماء والسخونيه كيحرق الشعر. السخون كدير ليه البارد الششوار ويكون دافي ولا بارد باش كتنشفو. هذه معلومه، انا في راسي بانه بحال الا مشيتي الصالون ما كيديرش لك ال plaque حتى كينشف الشعر. ضروري تنشف الشعر عاد دير ال plaque. ومازال تنشفو، ما تنشفوش بالسخون، تنشفو اما دافي ولا بارد. علاش دابا كيقول لك حتى الشعر الا بغيتي تحافظ على الشعر ديالك انك كتغسلوش بالماء سخون، لان داك الماء سخون كيطيح الشعر، داك الماء كيتحلو وكيطيح الشعر. المهم ها هو هذا. بالنسبة لهذا راه فيه promotion حتى هو، قلت لكم خديتو ثمن مناسب. شحال غيبقى لهم في la promotion؟ 300 درهم. 300 درهم البنات. هي هذه original، نوريكم الفرق بيناتهم. شفتوا ال original هي هذه البنات. وكدور. هنا كتزيدي فيها وتقصي راه كاين ما بغيتي. فيها la garantie، قالت لي. Garantie. عواطف، فيهم كلشي la garantie. La garantie، هادي qualité مزيانه. Qualité مزيان. Garantie. ردوا البال من هاد One Step هادو، فراه كيكونوا ماشي qualité مزيانه. نتمنى يكون عجبكم منتوجات ويعجبكم الجولة اللي بارطاجيت معكم. تبارك الله عندهم منتوجات اللي كثير، وراه عندهم خدمة توصيل لجميع المدن المغربيه. نخلي لكم numéro تاع عواطف وكذلك الانستغرام، راه كيبارطاجيو معكم كل ما هو جديد. واللي عجبني عندهم اكثر، عندهم بزاف ديال الاختيارات في les machines و les produits. خديت Dermagor، هادي زوينه، هادي راه كتخدم بالحجره وكدير فيها دوك الدبدبات اللي كتحفز الدورة الدمويه. هنايا خديت المورينغا. المورينغا البنات راه زوينه، كتهدئ الاعصاب وفي نفس الوقت زوينة لصحاب السكر. خديت ديك la brosse ديال الخشب، زوينة حتى هادي، عند اختي وكانت كتعجبني، فاش لقيتها عندها خديتها. هنايا خديت بذور الشيا الغنيه، يعني التعريف راكم كتعرفوا المزايا ديالها. وكذلك البنات خديت حب العزيز. بالنسبة لحب العزيز هو راه le goût ديالو غادي شوية اللوز، هو راه زوين، غني بالالياف وزوين للمعده، عرفتي عنده فوائد اللي كثيره. انا كيعجبني هكا كتاكليه، وحتى كيعمل كاين الناس اللي كيبغيو يتزادوا في الوزن ديالهم، راه كيساعد في زيادة الوزن. انا خديته فقط على المعدة، على الالياف اللي فيه، غني بالالياف. خديت gel douche، عندها بزاف ديال المنتوجات تبارك الله، راه كل مرة غنبقى ناخذ حاجة جديده. عجبوني بزاف، عجبوني هذوك ديك la brosse اللي كتنقي النيف، كذلك عجبوني بزاف ديال المنتوجات عندهم دوك les silicones. انا دوك كنت كنكومونديهم في Shein، mais ما كاينلاش نتعذب، كلشي راه عندها موجود ما شاء الله. بزاف بزاف ديال les articles عجبوني عندها. المهم هنا خديت dentifrice داك ديال الفحم، وخديت هذيك dentifrice الاخر، هذا راه ديال الباغار، كاين متواجد في الباغا حتى هو خديتو. بالنسبة لهاد la brosse هادي راه كتخدم بالحجره، زوينه. المهم انا déjà شفت عند هذيك المرة وعجبتني، قلت ان شاء الله يفوت العيد نرجع ناخذها لانه عجباتني. خليت لكم الصوت باش تسمعوا دوك الدبدبات اللي هادوك كيعملوا على تحفيز الدورة الدموية في البشره. كاينه هذه الكبيرة ديال الوجه وهذيك الصغيرة ديال les cernes، ديال ال contour des yeux. صراحة عجبتني ديك المرة. و lisseur الخطير هذا البنات، خذوه بعينكم مغمضه وراه زوين هذا، صراحة عجبني. انا فاش كنطيح في شي حاجة زوينة راه كنبارطاجيها معكم، الحمد لله راه ثقتكم شي حاجة اللي كتعني ليا بزاف. واللي زوين عندهم la garantie، ضروري يقولوا لهم من طرف ساره يديروا معكم des bons prix. هنايا هاد For You هادي راه كتشارجا rechargeable. وهادو هما المشتريات، فنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. هنا من بعد الليل ضروري حنخرجوا نشوفوا الاجواء ديال بوجلود، اكادير تبارك الله كتكون عامرة. هنايا ضروري من الباروك، ضروري اللي كيعرفوا بعضياتهم، اما اللي ما كيعرفك راه ما يوصلكش نهائي. الغزالات، غنكون وصلت معكم النهاية ديال la vidéo، فنتمنى هاد la vidéo تنال الاعجاب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله، السلام عليكم، bye bye.